اللي غادي تحميك طول مدة الخريف من نزلات البرد، الكحة والرشح والسعال، وغنية بالفيتامين سي، معالجة لفقر الدم والأنيميا، مقوية للجسم وكذلك منشطة ليه، مهمة للكبار والصغار. ممكن أنكم ديروها حتى في اللانش بوكس بالنسبة للوليدات ديالكم، وأنا شخصيا كنصيفطها مع بنتي الكوتي لأنها غنية بالحديد، الفيتامين سي وكذلك مكونات أخرى ضرورية للجسم. نبداو على بركة الله. أنا كيف ما كتشوفوا معايا عندي الخس، وما أدراك ما الخس، فسد الشهية وحرق الدهون والتخلص من الكوليسترول والدهون الثلاثية اللي كتكون متراكمة في الجسم ديالنا جراء تناولنا للمقليات والسكريات والحلويات وأسباب عدة أخرى. هنا كيف ما كتشوفوا خديتها، غسلتها، نشفتها ودزت وضعتها في هذا البول اللي كنصحكم انكم تاخذوها. الثمن ديالها جد مناسب، ما فايتاش نهائيا 70 درهم. صالحه بالنسبه للرحلات وكذلك حتى بالنسبه للخرجات والنزهات ديال البحر، وحتى بالنسبه للناس اللي تيبغيو هكا يوجدوا لا صلاد مع الصباح ويمشيو للعمل ديالهم او للخدمه ديالهم باش تبقى لهم مسدوده. انا شخصيا عجبتني بزاف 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 عمليه، واذا بغيتو نقول لكم عليها فوائد أخرى أو لا استعمالات عدة أخرى خليونا منها. خديت حبة واحدة من الخيار، هي مالين الدار، وعارفين بأن الخيار جد مهم بالنسبة للناس اللي تيطلع عليهم الضغط الدموي أو لا تيطلع عليهم لا طونسيون، تيخفض لنا لا طونسيون بشكل كبير. هنا بالنسبة للناس اللي عندهم مشاكل ديال الهضم كنصحكم بتفاحة واحدة كما قال المثل الصيني، تفاحة واحدة في اليوم. كملوا نتوما. وإلا رديتوا البال بالنسبه لهذه الفتره الزمنيه، التفاح كنستعملوه بزاف لانه متواجد في الاسواق، كينفعنا بالنسبه لي طارت وبالنسبه للكوتي والعصائر وحتى العصير الخارق السحري اللي كنتقاسموا معكم للافطار ديال الوليدات ديالي، ممكن انكم تستعملوه. هنايا عندنا البرقوق، وما ادراك ما البرقوق واللذة ديال البرقوق. خديته ب7 دراهم فقط. فوالا كيف كتشوفوا في التالي ديال السوق، جبتو قطعتو بهذه الطريقه. وبالنسبه للكوتي انا شخصيا بنتي ما كنعطيهاش الخبز والشوكولاط او الاشياء اللي فيها السكريات، انما كنحاول نعطيها اشياء اللي صحيه بحال الخضر والفواكه اللي دائما خصهم يكونوا عندنا في الثلاجه. خديت هنايا تقريبا قياس 1/5 ديال الحبات. الناس اللي عندهم السكري كيطلع ما يستعملوش نهائيا البرقوق، يكتفيو باقي المكونات. عندك كحه ورشح وسعال وحالتك حاله وما فيهاش ما يتشاف، عليك بالزنجبيل او سكينجبير، دخلي في الاغذيه ديالك لانها فعلا حيدي اللي غادي يتلاح حشره، فعلا كيقوي المناعه ديال الجسم وما كيخليكمش نهائيا تعانيو من المشكل ديال الكحه. وما كاينش شي طريقه اخرى باش غادي ناكلوه سوى هذه. كيف كتشوفوا معايا الدراري ما كيديو ما يجيبوا حكيكه خفيفه ملي تيكون خضر. هنايا عندنا مكون اخر اللي جد مهم وممكن انكم تضيفوا حبوب الشيا بالنسبه للناس اللي كيتابعوا حميه غذائيه. هنا عندنا الدرسين او القرفه اللي كدور لينا الدوره الدمويه، وكذلك عطينا شاره معلقه وهذاك الطبيسيل الابيض اللي الهند ديال لاصالاد، وتتنفعنا حتى في تسخين الجسم والحمايه ديالو. غير شويه فقط، والناس اللي عندهم لا طونسيون او ارتفاع ضغط الدم ما يستعملوهاش بالمره. وعندي عصير ديال النصف حامضه اللي تتكون خضراء غنيه بالفيتامين سي، ودابا وقته كنخلطوا هاد المكونات كامله وكنسدوا عليهم في بواطه بدون اضافه لا سكر. وممكن انكم تضيفوا غير الفاني فقط بالصحه والراحه. الى اللقاء.